اليوم بدنا نشوف أكثر بياع أكل عصبي. هذا الزلمة فعليا أخذ المرتبة الأولى. تروح لعنده لحتى تاكل، بتكون جوعان، أنت بتاكل قتلة، بتاكل أكل وبيرشم عليك الليمون، ويعني إذا بصح له بيلحقك بالعصاية. أنا daha acılı. لسه بدك زيادة حر يعني؟ يلا وحدة هيدي، ها بسم الله. بدك ليمون ودبس رمان كله، ها؟ يلا يلا شوفي، يلا ها. تعال كيس تعال. بتحسه بعنف الليمونه، هو مو بيعصر الليمونه، بعنفه في تار بينه وبينها. القنينه بيعمل لها هيك، ودائما معصب، يعني مو بس بيعصب على الزباين، حتى على الاكل نفسه. الاكل لما يعطيك الاكل بيكون معصب هيك ومكشر عليه. هون كم هذه؟ ثنتين ولا ثلاثة؟ ثلاثة. ثلاثة، يلا هيدي. تعال، هاي وحدة. وحدة بدخل. طب okay okay. هذه هذه هذه. لك يا حرام، هي لما عم تحكي معه خايفة منه، عم تقول له بس وحدة بلا حد، مو مسترجية تحاكيه حتى، يعني بدها تقول له شو الطلب تبعها، مو مسترجية، خايفة يهجم عليها. بالحر ولا بلا حر؟ حار هذا. حار. حار. حرة، هاي حرة. وبدك دبس رمان؟ ايوه. يلا شوفوا ابن عمي، يلا افتح لنا كيس ابن عمي. تفضل اخوي. الله يسعدك يا رب. شكراً. بيقولوا عنك عصبي، حقيقي؟ انت عصبي؟ بابا اطلع من هون، هادي يا بابا، هادي يا بابا، هادي يا بابا، هادي يا عمو، هادي يا بابا. قال له على الزلمة، يعني حتى اذا بدك تتناقش معه او تحاكيه او تساله ما بيرد عليك فورا، يلا حل عني، خذ سندويشتك وانقلع. هلا انت بتفكر انه هذا الزلمة عم يعمل هيك مشان ينشهر، او يعني هي تمثيل، بيعمل هالحركات انه قصدا مشان العالم تصوره وتطلع الفيديوهات على ال social media. Bro لا ابدا، الزلمة عن جد هيك، لدرجة انه في زباين هجم عليهم ضربهم. استنوا لفرجيكم الفيديو. Sen bak bak, adamın dükkanının önünü kapatma. Çık oradan. Çık oradan hadi. Yürü buradan hadi. Oğlum yürüyün bak iş burada. Hadi buradan çıkın. Çıkın hızlı bir şekilde. Yürü hadi hadi hadi. Tamam. Tut şunu geçici bir süre için. Aç elindeki poşeti, çabuk ol, önüne bak. Bırak bana. Tamam tut. Ver şunu, ver Ramazan'a şunu. Ne olacak acılı şey? Acılı, seninki acılı mı olsun? ركض فورا سحب القشاطة، هجم عليه، فركشوا فيها، وقعوا ونزل فيه ضرب. ما معه مزح هذا الزلمة ابدا. بس بصراحة يعني اكله بشهي، يعني انا جعبالي اذا طلعت على تركيا حروح جربه اكيد. الزلمة فظيع مبين اكله، بس يعني لا تدقني قتلة اذا اجيت لعندك، انه انا مستفز كمان مثل هذاك الزلمة، ما حكون زبون عادي. بس يعني الصراحة الزلمة السندويش تبعه شكله ظريف، بكتر لك هيك، بيدعم وبيعبي. يعني انا اذا زرت تركيا اكيد جعبالي اروح اكل عنده، بس خايف منه يعني انه يهجم علي. اذا رحت لعندك لا تهجم، ماشي؟ خليك رايق شوي، وهي شغله مستحيلة. هلا شفنا واحد عصبي بالاكل وبشغل الاكل، خليني فرجيكم واحد عن جد رايق، هيك شغله رايق وبيقعد هيك بيشتغل على مزاج. شوفوا هالشغل الرايق هاد. شو هذا الشيء اللي عم يقلي فيه؟ بعدين ليش لما حطيت البيضة ليش معستها باصبعتك للبيضة؟ يعني انت هيك عم تبهرها، عم تعطيها البهارات؟ شو هذا الزيت بعدين لونه اسود فحم؟ كيف هيك مساوي للزيت؟ هي الوجبة الأساسية عنده اسمها cancer omelet. هلا هنين عم يصوروا الفيديو، أنت مقتنع إنه في حدا حيجي ياكل بعد ما هيك أنت فعستها بإيدك؟ شو شو لسه بدك تساوي؟ يعني إن شاء الله نحن لسه بنص الفيديو، إن شاء الله ما يكون لسه في شيء أسوأ من هيك، لأنه فظع هو لحد هلا. منيح انا اكل قبل ما اصور الفيديو، يعني لانه هلا ما عاد اكل ليومين. انا معس بايده، فعس بايده، شو هي لحمه عم يحطها مع لحمه؟ هي الوجبة الرئيسية اللي عنده، كانه ما عنده غيرها. ليك في وحده طالعه من على اليمين خالصة. لك وبينزل ايده بالزيت، بيمعس ايده بالزيت. شلون ما عم تحترق ايدك انت؟ اصلا هذا الاكل سحبته انت، مو كان قبل شوي عم ينقلى؟ سحبته من المقلايه وبعدين حطيته، كيف عم تقدر تمسكه؟ شو هي الايد اللي ناتعها انت؟ إذا حدا يا جماعة اشتهى هي الوجبة، هذا الصحن الرئيسي، أصلا الصحن الوحيد اللي عندهم، ما في عندهم غيره. صورتها بعد ما تطلع هيك بصير شكلها. هي الوجبة اسمها كرمخت، روحوا اسألوا عليها. المطعم اسمه طعميني وعند الله وديني. غالبا هذا الاكل بيكون هندي، طبعا بيتميز الاكل عندهم بالهند بالنظافة والقطافة واللذاذة، فيه طعمة بهارات يعني مختلفة، ما بعرف منين بيجيبوها، يمكن بيجيبوها من سفر رجلهم، يمكن بيجيبوها من تحت باطن، انا ما بعرف، بس يعني هو فيه طعم مميزة ما بتجيبها غير بالهند. وفي واحد من هدول اللي بيعملوا هي النكهة المميزة اجوا عم يعملوا معه مقابلة، عم يسألوه. خلونا نشوف الفيديو. अब ले इसको आएगा नहीं, छोड़ो। हम गरीब आदमी है, 50 स्क्वायर फीट की दुकान है, पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गई। पूरा वर्ल्ड में फेमस है। मैं हमेशा यूट्यूबर वाला को बोलता हूँ, आप लोग आइए, क्योंकि आप लोग के चलते आज मैं बहुत पॉपुलर हो गया। पॉपुलर पहले भी थे लेकिन इतना नहीं थे। बहुत पॉपुलर हो गया आप तो। कहाँ कहाँ तो से आए? इसलिए देखिए, अभी टीटागढ़ से लोग लेने के लिए आए। हाँ, सही बात। तो कहने का मतलब हर आदमी से मेरा स्वभाव अच्छा है, लेकिन अब कोई 2 मिनट समय नहीं देगा, गरम भी चाहिए तो थोड़ा। लेकिन मैं बता रहा हूँ, जैसे मेरे को बहुत पसंद है कचौरी आपका। नहीं, कभी कभी क्या होता है, इतना लाइन होता है ना, तो मेरे को मिलता नहीं है, तो कभी कोई देखिए هذا الزلمة هذا عم يقول لهم تعالوا كلوا عندي وبعدين احكموا لكل العالم اللي عم تشهر فيني وحاقدة علي وعم تحكي علي حكي غلط، تعالوا كلوا عندي وبعدين شوفوا اذا بتحكموا هيك. هذا بده يخلص منهم لهي العالم، بده يخلص من كل الكارهين، لانه اذا اجوا اكلوا عنده حيروحوا على القبر فورا. سطح كيف هيك الوساخة اللي حواليه كلها هي، وقال انه انا عندي شهادة نظافة معلقة جوا. الزلمة هاد ما معه مزح، يعني ما في مشفى وما مشفى تقلي بروح على المشفى وغسيل معدة، ما في، فورا على القبر طق تنزل معلم. उसमें मेरा तो कोई दोस्त नहीं, आपका कोई दोस्त नहीं है। हाँ। मेरा दोस्त इसलिए नहीं है हाँ। कि मैं इतनी लाइन में बीच में आपको दूंगा तो वो आप मेरे आपको सही कुछ बात नहीं है, बोलेंगे। सही बात है। लेकिन मेरे को तो दो बात दो बोलनी बार बोल देंगे, हाँ, कि लाइन पे तोड़ देंगे। भैया आप पीछे से ले लीजिए, अब ले जाओ, उसको आएगा नहीं, अब छोड़ दो। اهم شيء انه دفش له ايده، ما خلاه يمد ايده بقلب الصحن، مع انه هو نفسه بيكون عم ينزل ايده بقلب الصحن وعم يفركهم برجليه. في فعلا هيك انا فيديوهات شفتها، في عالم بتلف سندويش برجليها. بس هدول لازم نعمل لهم فيديو كامل لحالهم، ما بكفيهم هيك طلعهم بطرف فيديو. आप लोग को हाथ जोड़ के विनती है, सब कोई आइए अच्छा चीज खाने के लिए। देखिए सब थोड़ा वेट करना, हाँ हाँ, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। لا الفيديو مبين انه قفله، الترجمه غلط، في حدا عم يقرق كاتب هي الترجمه، الزلمه ما عم يحكي هيك، مستحيل يحكي هيك يعني، بس هو فعلا يعني بدون ما يحكي هيك هو عن جد عم يعمل هيك. المهم يا جماعه لا تنسوا ال like وال subscribe، بشوفكم بالفيديو الجاي، سلام.